سنقوم اليوم بتصميم خاتم انفينيتي على برنامج السوليد ووركس، والذي يعد من قطع الإكسسوارز المهمة والمستخدمة بكثرة لدى البنات. خلوكن معي وتابعوا الخطوات خطوة بخطوة. أنا معكم المهندسة نجلة. نفتح سكتش على المستوي فرونت بلين. نرسم خط منقط بطول 240 ملم. نرسم قوس بين طرفي الخط المنقط. نفتح سكتش على المستوي توب بلين ونرسم خط منقط بطول 190 ملم. نقوم برسم 4 نقاط في جهات مختلفة. من سمارت دايمنشن نقوم بتحديد الأبعاد. نختار نقطتين ونختار horizontal، ثم نختار vertical. نكرر العملية للنقطة الثانية. نختار سبلاين ونقوم برسم منحني. نختار vertical ونحدد البعد 50. نعود اختيار سبلاين ونقوم برسم منحني آخر، ونقوم بنفس الخطوات. نحدد المنحني السفلي ونختار for constriction. من Surface نختار Projected Surface. نقوم بتحديد Sketch 1 and Sketch 2. أوكي. من Reference نختار Plane. نقوم بتحديد المنحني ونقوم بتحديد نقطة نهاية المنحني. نفتح سكتش في البلين. نقوم برسم دائرة في المركز. من سمارت دايمنشن نقوم بتحديد قطر الدائرة 12. نحدد مركز الدائرة مع المنحني ونختار بيرس. من فيتشر نختار سويبت باس. نقوم بتحديد الدائرة ونحدد المسار. نفتح سكتش في المستوي توب بلين. نقوم بإظهار السكتش 2. نضغط على المنحني المنقط ونختار Convert Entities. أصبح المنحني ظاهر. نضغط سكتش 2 مرة أخرى ونقوم بالإخفاء. نفتح سكتش في المستوي فرونت بلين. نقوم بتحديد الدائرة ونضغط Convert Entities ثم نختار For Constriction. نقوم برسم خط منقط بطول 190 ملم. نقوم برسم قوس
بين طرفي الخط المنقط. من سمارت دايمنشن نقوم بتحديد نصف قطر القوس بمقدار 130. من سيرفيس نقوم باختيار Project Service. نقوم بتحديد Sketch 4 and Sketch 5. أوكي. أصبح المنحني موصول. من Swept Bus نقوم بتحديد الدائرة ونقوم بتحديد المسار. أوكي. أصبحت الإنفينيتي جاهزة. نفتح سكتش في المستوي Right Plane. نقوم برسم خط منقط من مركز الإحداثيات. نقوم برسم Straight Slot. من Smart Dimension نقوم بتحديد الأبعاد. من Feature نختار Revolved Bus. نقوم بتحديد الدرجة 129. نقوم بتحديد Direction to 129. نختار فيليت ونحدد الوسط. نلاحظ الانحناء. نفتح المستوي Top Plane ونقوم برسم خط منقط. نختار الكتابة ونقوم بكتابة كلمة Love. نقوم بتحديد مساحة وحجم الكلمة. من Feature نختار Surface ونختار Split Line. نقوم بتحديد السطح للطباعة عليه. من Appearances نختار Metal Gold. أصبح الخاتم ذهبي. نقوم بتحديد الكلمة ونختار اللون الأسود. أصبح الخاتم جاهز بشكل كامل. بتمنى نكون نلنا إعجابكم. تابعتوا الخطوات بشكل كامل. أي تعليق تركولي ضمن صندوق التعليقات رح كون معكم دائما.